ان شاء الله هنشوف مع بعض النهارده استلام حديد سلم التلات قلبات. حديد سلم التلات قلبات ببدا انا اعمل اول قلبتين دول مع الكور والعمدان. تمام، قبل ما ابدا اشوف الحديد بتاعي عايز اعرف النظام الانشائي بتاع السلم. ايه هو النظام الانشائي بتاع السلم؟ يعني عايز اعرف مين شايل مين. طيب اول حاجه، لو جيت بدات باول قلبه دي اللي هي القلبه المايله دي، الاقيها متشاله على البسطه اللي انا واقف عليها دي ومتشاله على الصدفه دي. تمام، طيب الصدفه بتاعتي دي، الصدفه بتاعتي دي متشاله على ايه؟ متشاله على الكور. تمام، طيب نمسكها واحده واحده. اول حاجه احنا بدانا باول قلبه دي، قلنا ان هي متشاله على البسطه دي ومتشاله على الصدفه دي. تمام، يبقى انا عندي دلوقتي اي حمل، اي حمل هيجي للقلبه المايله دي او القلبه دي هيتنقل على طول في الاتجاه المايل للبسطه اللي انا واقف عليها وللايه؟ وللصدفه دي. تمام، يبقى انا كده المنطقي بتاعي ان انا الفرش بتاع الاول قلبه دي هيبقى في انهي اتجاه؟ هيبقى في الاتجاه المايل ده، عشان هو الاتجاه ده هو اللي هينقل الحمل للبسطه وللصدفه. تمام، تاني حاجه بنبدا نغطي. يعني انا كده فرشت في الاتجاه المايل، ابدا اغطي في الاتجاه اللي هو ايه؟ المتر 10 ده. طيب بعد ما غطينا انا عندي دلوقتي السمق البلاطه بتاع السلم هنا 22 سم. 22 سنتي، يبقى انا يستحسن بالنسبه لي ابدا اعمل الحديد بتاعي بتاع السلم رقتين. يعني انا دلوقتي عندي اول رقه اللي هي الفرش والغطا، دي كده شالت المومنت بتاعي، او كده هي هتنقل الحمل بتاعي. بس انا عندي سمك البلاطه لو زاد عن 16 ابص الاقي البلاطه يحصل فيها شروخ، فعلشان اتجنب الكلام ده ابدا اعمل ايه؟ ابدا اعملها رقتين. تمام، ده لو ايه؟ ده لو زاد السمك بتاع بلاطه السلم عن 16 سنتي. طيب نبدا نشوف الحديد اللي احنا اتكلمنا عليه دلوقتي اللي هو الفرش والغطا. تمام، ونشوف الرقه العلويه اللي هي بتاعه الايه؟ بتاعه اللي هي تشيل الشروخ يعني. تمام، اول حاجه نشوف الفرش بتاعي. ادي الفرش بتاعي، ده كده الفرش بتاعي اللي هو في الاتجاه المايل بتاعي. بعد كده ده الغطا، ده الغطا اهو اللي هو في الاتجاه بتاع المتر 10 بتاعي. تمام، ببدا اعمل بعد كده ايه؟ ببدا اعمل كرسي، ببدا اعمل كرسي. ادي الكرسي بتاعي اهو، عشان يبدا يشيل معايا الرق العلويه بتاعتي اهو. كرسي اهو، كرسي اهو، شوف ده باين شويه اهو. ببدا اعمل كرسي اهو وابدا افرش للرقه العلويه وابدا اغطي ليها. تمام، انا فرشت للرقه العلويه وغطيت. ده كده ايه؟ خلصنا الحديد الخاص بالاول قلبه معايا. كده احنا اتكلمنا على الطبقه، كده احنا اتكلمنا على اول قلبه اللي هي متشاله على البسطه، وعلى اول صدفه اللي هي دي. تمام، هنتكلم دلوقتي على الصدفه دي ونرجع نشوف النقص. اول حاجه الصدفه بتاعتي دي، الصدفه بتاعتي دي متشاله على ايه؟ متشال على الكور، الكور هو اللي شايل الصدفة دي. تمام جدا، طيب شايلها في انهي اتجاه؟ تمام، شايلها في الاتجاه ده. يبقى انا عندي الحمل بتاعي اللي هيتنقل في الاتجاه ده. يبقى انا الفرش بتاعي هيتنقل، سوري، الفرش بتاعي هيتحط في الاتجاه ده. يبقى انا لما اجي استلم الفرش بتاع الصدفة بتاعي ابص اشوفه الاقيه في الاتجاه ده. طب والغطا بتاعي هيكون في الاتجاه ده. طيب انا عندي الصدفة بتاعتي دي سمكها برضه هيبقى 22 سنتي، يبقى انا اعمل رئتين على طول، كرسي واعمل رقه علويه. طيب تعال نبص كده، اول حاجه ادي ايه؟ ادي الفرش بتاعي اللي هو في الاتجاه اللي هيتنقل فيه الحمل. تمام، وادي الغطا بتاعي في الاتجاه المعاكس. وبعد كده ابدا احط كرسي، كرسي اهو. تمام، وبعد كده ابدا احط الفرش بتاع الرقه العلويه وابدا اغطي. تمام، ده الغطا بتاعي اهو، السيخ اللي هو التالت ده، السيخ التالت ده داخل معايا في الكوره اهو. تمام، تمام جدا. طيب عايزين نشوف دلوقتي المقص بتاعي. قلنا المقص ده بيشيل ايه او ايه لازمته؟
بحطه في منطقة تداخل المومنت، تداخل المومنت ما بين أول صدفة والقلبة المايلة دي، أول قلبة وأول صدفة. تمام؟ ببدأ أعمله إزاي؟ باختصار شديد، باخد الحديد السفلي بتاع القلبة المايلة دي، الحديد السفلي بتاعي، الحديد السفلي اللي هو الفرش بتاعي، أطلعه هنا علم، واخد برضو الحديد السفلي بتاع الصدفة بتاعتي دي اللي هو الفرش بتاعي واجي مطلعه علم، بيبدأ يعمل لي شكل المقص ده. طيب يعني ايه؟ يعني انا عندي دلوقتي الحديد السفلي بتاعي، الحديد السفلي بتاعي اهو، تمام؟ ادي السيخ اهو معايا اهو، يبدأ يطلع معايا هنا اهو. طيب واحنا قلنا ان القلبة الاولى دي متشالة على الصدفة، يبقى انا الحديد بتاعي اللي هو السيخ اللي في النص ده يطلع فوق الحديد العلوي بتاع الصدفة الاولى، علشان هو متشال عليها. طبعا هو متشال عليها، يعني حديده فوق حديد الصدفة ده. بالنسبة مين؟ انا بتكلم بالنسبة كده للقلبة بتاعتي. تمام؟ ابدأ بعد كده اروح للفرش بتاعي اللي احنا اتكلمنا عليه بتاع الصدفة. الفرش بتاعي اهو ده الفرش، ابدأ انا اخد الحديد السفلي بتاعي ده، يبدأ يمشي شوية، يمشي شوية كده عادل كده، وبعد كده يجي ايه؟ متكسح تكسيحة. طيب نزل هنا ايه؟ نزل هنا علوي اهو. طيب الحتة اللي هي مشي فيها عادل دي، علشان انا ما ينفعش اكسحه في المنطقة دي، الحتة اللي مشي فيها عادل دي والحتة بتاعت الحديد والسيخ المايل ده، الحتة اللي هو مشي فيها عادل دي، عملوا في المنطقة دي المقص ده. فالمقص ده هو هو اللي بيقاوم تداخل المومنت، علشان ما يحصلش شروخ والكفر بتاعي ينطر. تمام؟ طيب التداخل بتاعي ده بيبقى سفلي، فبالتالي المقص هنا ايه؟ سفلي اهو. طيب لو جينا بصينا على الحديد العلوي بتاع اول قلبه، الحديد العلوي بتاع اول قلبه عادي، الحديد العلوي بتاع اول قلبه بيتكسح ويطلع علوي ويقف اهو، اللي هو السيخ الثالث ده يقف اهو. تمام؟ وقلنا طبعا ان الحديد السفلي، الحديد السفلي لما طلع علوي طلع فوق الرئه العلويه، علشان هو متشال على الصدفه كده. اعتقد يعني ان احنا خلصنا الحديد بتاع اول قلبه والحديد بتاع الصدفه بتاعي والمقص. قلنا الحديد بتاع اول قلبه انا بشوف هو متشال على ايه وعلى ايه، يعني متشال على ايه وايه، وابدا افرش في الاتجاه اللي هو متشال فيه. هو متشال في الاتجاه المايل، ابدا افرش في الاتجاه المايل واغطي في الاتجاه المعاكس. تمام؟ بعد كده ببدا اروح لمين؟ للصدفه، اشوف هي متشاله في انه اتجاه، وببدا افرش برضو في الاتجاه اللي هي متشاله فيه. تمام؟ ببدا اشوف المنطقه اللي فيها تداخل مومنت، وببدا اعمل لها مقص. المقص بتاعي يعني ايه؟ يعني انا اطلع الحديد السفلي اللي معايا بتاع الصدفة اطلعه علوي، والحديد السفلي بتاع اول قلبة معايا اطلعه ايه؟ اطلعه علوي. انا طلعت الحديد السفلي ده علوي، وطلعت الحديد السفلي ده علوي في المنطقة، هاجي في المنطقة اللي انا طلعت فيها الفرش ده والفرش ده، هلاقيهم عملوا ايه؟ عملوا مقص. والمقص ده اللي هيقاوم لي التداخل بتاع المومنت. بقى اتكلمنا على التلات حاجات دول، الفرش بتاع القلبة والفرش بتاع الصدفة والمقص. نبدأ نشوف تاني قلبة معانا. أنا عندي القلبة التانية دي، القلبة التانية دي متشالة على إيه؟ متشالة على الصدفة التانية دي، ومتشالة على الصدفة اللي أنا واقف عليها إيه؟ اللي أنا واقف عليها دي، تمام؟ طب يعني إيه برضو متشالة؟ متشالة يعني الحديد الأساسي بتاع ده، بتاع القلبة دي، هيبقى فوق الحديد الأساسي بتاع ده. تمام؟ طيب يبقى احنا قلنا هي متشاله في الاتجاه المايل ده، يبقى انا الفرش بتاعي بتاع القلبه التانيه دي هيبقى هو في الاتجاه المايل ده، والغطا بتاعي يبقى في الاتجاه اللي هو الاتجاه اللي هو بتاع المتر 10 اللي هو العرض بتاع السلم ده. طيب انا نفس الكلام بتاع القلبه اللي احنا اللي تحت دي، ان انا عندي السمك بتاع البلاطه زايد عن 16، ببدا اعمله رئتين. تمام؟ وابدا افرش واغطي للرئة العلوية برضو، بعد ما احط الكرسي يشيل الرئة العلوية. لو جينا احنا بصينا على الكلام اللي احنا اتكلمنا عليه ده كله، ده اول حاجة هنيجي نشوف انا عندي الحديد اللي هو ايه؟ الحديد اللي هو في الاتجاه المايل ده، الحديد اللي هو في الاتجاه المايل بتاعي ده، هو في الاتجاه ده اتجاه الفرش بتاعي. بعد كده غطيت في الاتجاه اللي هو بتاع المتر 10، بعد كده حطيت الكرسي بتاعي اهو، بعد كده فرشت للرئة العلوية، وبعد كده غطيت ليها. تمام؟ تعال نشوف بقى، نبدأ من تحت هنا من الصدفة الأولى دي، نشوف إيه الكلام بتاع الشايل والمتشال ده.
اول حاجه احنا كنا اتكلمنا على الصدفه الاولى دي، وقلنا ان الحديد بتاعها اللي هو الحديد الفرش بتاعها اللي هو الحديد الرئيسي بتاعها متشال على الكور، يعني هو في الاتجاه ده ومتشال على الكور اهو، يبقى هو الحديد الفرش بتاعها في الاتجاه ده. تمام تمام يبقى انا اشوف الفرش بتاع القلبه التانية دي، الفرش بتاع القلبه التانية دي اللي هو اهو. تمام الفرش بتاعي اهو اللي هو في الاتجاه المايل ده، الفرش بتاعي ده بينزل على الفرش بتاع الصدفه الاولى. ليه؟ علشان هو متشال عليه. تمام يبقى انا عندي دلوقتي نزلت بالفرش بتاع اللي هو اهو، الفرش بتاعي بتاع القلبه الثانيه نزلت بيه على الفرش بتاع الصدفه الاولى علشان اضمن ان هو متشال عليها. تمام ده كده الفرش بتاع الصدفه، وده كده الفرش بتاع القلب. مين اللي شايل مين؟ الصدفه الحديد بتاعها، الحديد بتاع الصدفه اهو هو اللي شايل الحديد بتاع القلبه الثانيه المايله معايا. تمام انا المنطقه دي ما فيهاش تداخل مومنت، وبالتالي مش هلاقي فيها مقص. تمام لكن المنطقه دي كان فيها تداخل مومنت وكان فيها مقص. حلو انا هبدا اطلع معايا دلوقتي للصدفه بتاعتي الثانيه اللي فوق دي. الصدفه الثانيه اللي فوق دي نفس الكلام بتاع الصدفه دي والقلبه الاولى دي. طيب هبدا اطلع اشوفها برضو، هلاقي هنا الحديد بتاعها، انا قلت الحديد بتاعي السفلي بتاعي في الاتجاه اللي هو المايل ده اهو، وغطيت وبرضو عملت الرئه العلويه. هبدا هنا الاقي فيه منطقه تداخل مومنت زي اول قلبه بالظبط، فهنا هبدا اعمل ايه؟ هبدا اعمل المقص بتاعي، يعني الحديد السفلي بتاعي اللي هو ده يبدا يطلع معايا حديد علوي، وعلشان القلبه الثانيه دي متشاله على الصدفه دي، الحديد اللي هيطلع علوي هيبقى فوق الحديد العلوي اللي هو بتاع الصدفه الثانيه. تمام؟ هيبقى فوقيه، يعني الصدفه بتاعتي الحديد بتاعها العلوي هيبقى شايل الحديد اللي هو هيطلع من هنا، وبالتالي هيطلع هنا هتلاقيه هنا فوقيها اهو. تمام؟ ده كده المقص، ده كده اول طرف من المقص. تاني طرف اللي هو الفرش بتاع الصدفه بتاعي اللي هو في الاتجاه بتاع الكور ده، يعني الصدفه بتاعتي دي متشاله على الكور في الاتجاه ده، وبالتالي الفرش بتاعها هيبقى في الاتجاه ده اهو، الفرش بتاعها في الاتجاه ده اهو. تمام ابدا انزل بيه برضو، امشي بيه كده ما اكسروش هنا، لا امشي بيه شويه كده وبعد كده اكسره، الاقيه عمل لي المقص بتاعي اهو، المقص بتاعي عمل لي المقص بتاعي اهو، المقص بتاعي. تمام بعد كده انا لو اتكلمت على الصدفه الثانيه دي هلاقيها برضو انا زي ما قلت ان هي مفروشه في الاتجاه ده، غطى في الاتجاه الثاني ده، وبرضو في الرئه العلويه عمل الكرسي وفرش وغطى برضو في عكس الاتجاه. ببدا انا بعد ما افرش وغطي بالرئه العلويه، ببدا اطلع اشاير للحديد بتاعي اللي هي بتاع الطرف الباطن اللي هي ال 60 فولت. تمام ببدا اطلعها للحديد اللي هو ماشي في الاتجاه ده، ماشي ببدا اعمل طرف رباط عشان القلبه الثالثه بتاعتي اللي هي هتطلع هتسند على السقف معايا فوق. طيب انا كده اعتقد يعني باقي شويه ابعاد كده هنتكلم عليهم على طول. اول حاجه لو جينا اتكلمنا على الابعاد، انا عندي المفروض الصافي بتاع عرض القلبه بتاعي ده يبقى متر 10، ده لمين؟ لاربع شقق واقل. طب لو زاد الدور، لو السلم بتاعي بيخدم اكتر من اربع شقق، ببدا اعمل عرض القلبه بتاعي متر 30. تمام ببدا برضو اشوف القايمه والنايمه بتاعتي، القايمه والنايمه انا ببدا اعمل ايه؟ النايمه اللي هي كده تمام، والقايمه اللي هي بتبقى كده خلاص. النايمه بتاعتي دي ما تقلش عن اللي هي بتبقى كده، ما تقلش عن 27 سم عشان راحه الرجل. هو بيبقى يستحسن يعني انك بتبدا تعمل القايمه والنايمه، القايمه تبقى مثلا 15 سم والنايمه بتاعتي تبقى 30. تمام طبعا الكاوس بتاع السلم اللي هو الهاند ريل اللي هو بيبقى هنا ده ما يقلش عن 90 سم.
ببدأ هنا طبعا. هنا ايه اللي ناقص في عديد التسليح؟ هنا ناقص المتاليد بتاعت السلم. المتاليد دي بتبقى حاجة كده على شكل مثلث، ببدأ اعملها علشان الانف بتاع السلم بتاعتي ما تتكسرش. تمام، يعني بص زي كده اهو، زي الحتة دي كده، هي دي الانف بتاع السلم. انا ببدأ احط على الشكل بتاع اللي هو الشكل المثلث اللي هو من الجنب ده، ببدأ احط على زيه كده متاليد الحديد اللي هو ايه فاي 8، علشان بس الانف بتاع السلم بتاعتي دي ما ايه ما تتكسرش بسهولة يعني. تمام، لكن هم هنا مش عاملين. دي طبعا فتحة الاسانسير بتاع السلم. السلم الثلاث قلبات بيتعمل علشان لما بحتاج اسانسير ابدأ اعمل الاسانسير بتاعي. تمام، طبعا في السلم القلبتين انا بطلع قلبة وقلبة، ببدأ اعمل بس ايه بدل الفتحة بتاعت الاسانسير دي ببدأ اعمل فانوس سلم بيبقى مثلا 50 سنتي علشان بس يبدأ يعمل انارة وتهوية للبيت وكلام من ده. تمام، يا رب الفيديو يكون افدكم ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.